حرك يا زين، حرك حرك. يا عمر ورحمة الله وبركاته. يلا يا حج، يلا يا حج. حرك يا ضيف الرحمن، حرك. يا رسول الله ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم يا رسول الله. هذا عرب. حرك حرك يا ضيف الرحمن، حرك. حرك يا زين، حرك حرك. السلام عليكم السلام عليك يا رسول الله. السلام السلام عليكم. يلا يا ضيف الرحمن، يلا يا ضيف الرحمن. السلام عليك يا رسول السلام عليك يا عمر ورحمة الله وبركاته.